السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم رجاء أم يسرى. ان شاء الله الرحمن الرحيم. اليوم جاي نبارطاجي معكم الجبل اللي في الفيديو السابق اللي قلت لكم ان شاء الله كوعدتكم انني نحط لكم فيديو ديالو. النتيجه ديالته ها هي كيف كتجي. الصراحه كيجي زوين، كيجي غزال بزاف بزاف. ان شاء الله غير تبعوا معايا غتشوفوا الفيديو ديالو بالتفاصيل. هنا غنحضر معكم كذلك الكاشير اللي كيجي رائع وكيجي تا هو زوين يصلح للوليدات ديالكم وبدون مواد حافظه، وكتعرفوا اشنو كتوكلوا لوليداتكم حتى هو راه كيجي زوين. ان شاء الله غنعطيكم مقادير ديالو ان شاء الله في هذا الفيديو. يعني غنعطيكم الكاشير والجبن. بدايه غادي نبداو بمقادير الجبن. عندي هنا اطرة الحليب، جوج ديال دانون طبيعي وقبيصه ديال الملحه فقط. هنا غادي نجيبوا اطرة الحليب، غادي نجيب واحد الكاسرون او الاناء فاش غادي تحطوا فوق من البوطه. غادي ندير فيه الحليب كيف ما كتشوفوا معايا هنايا. عندي ممكن انكم لو بغيتوا تنقصوا من الكميه راه ممكن، لو بغيتوا ديروا غير نص اطرة الحليب ممكن، بغيتوا ديروا اطرو بحالي تبعوا يعني المكونات اللي غندير. قبيصه ديال الملحه هنايا كما كتشوفوا. غادي نجي دابا مباشره غنحطو فوق من البوطه كما كتشوفوا معايا. غنخلي ليه تيطلع ليا الحليب تيفيض الحليب كما كنقولوا، وغادي نضيف له جوج ديال دانون طبيعي. صدقوني هاد الجبن راه كيجي رائع بهاد الدانون. الصراحه انا كنت كنديرو قبل، كنت كنديرو باللبن، كندير الحليب وكتيطيب وكنديروا اللبن. منين جربت هاد الطريقه هذه ديال الدانون طبيعي كيجي رائع، وكنتمنى ان شاء الله انكم تجربوها غتولي معتمده عندكم. كيجي غزال بزاف بزاف. هادو الشبيكات انا كنخليهم هما فاش كندير الجبن كل مره وكندير فوحيده. غندير معكم هذه نخليه حتى تيطيب وغادي نبقى نحرك يعني في منين نضيف دانون غادي نبقى نحرك ونخليه ليله كامله. وها النتيجه ديالته في الاخير كيف كتجي. او انا تنديرو فلو كنخليه حتى الصباح. ممكن انكم تخليوه 3 سوايع ما فوق، من تحت 3 سوايع لا ما غاديش يجيكم النتيجه ديالته زوينه. وصدقوني كيجي رائع. دابا غادي ندوز معكم مقادير الكاشير. عندي كاس ديال السميده هنايا وكاس سديناه ديال الرز وطلقناه في يكون الماء، مسلوق. يكون مسلوق يعني يكون طايب. عندي هنايا معلقه ديال الهريسه صغيره، واحد جوج فصوص ديال الثومه، واحد الدويمه ديال البكري، نص باربه اللي تكون مقشره وحكيناها بحكاكه رقيقه، وشويه ديال الملحه، وثلاثه الفرماجات. وهنا عندي 3 ديال البيضات. غادي نجيبو كاس خلاط كهربائي، غادي نديرو هنا 3 ديال البيضات. بسم الله. غادي نضيفو الفرماج، ثلاثة ديال القطع ديال الفرماج هنايا. غادي نضيفو الملحه والهريسه والثومه. غادي نطحن المكونات هادو بالنسبه للرز والسميده والبربه. غادي ندير واحد الطحنه عاد غادي نضيفهم في التالي. هنا كيف ما كتشوفوا بعد ما طحنت المكونات الاولين دابا غادي ندوز نضيف يعني البربه. نضيفوا البربه كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو. نضيفوا السميده وكذلك هذاك الرز اللي سبق سلقته. كما كتشوفوا غنطحن دابا بهاد المكونات مزيان مزيان. هانتوما غتشوفوا يعني طحنوهم مزيان. هنا الا بغيتو تضيفوا واحد الاضافه ديال الملون، انا الصراحه ما ضفتهاش، اكتفيت غير بهذاك اللون ديال البربه فقط. بغيتو تضيفوا ملون هنا غذائي ضيفوه. هنا الخليط كما كتشوفوا. غادي نجيب هذوك العلب ديال السباكيتي، الكشاشي ديال السباكيتي هي فاش غادي ندير هذا الكاشير. اليوم جيتكم بهذه الفكره الصراحه اللي رائعه وزوينه وكتخرج النتيجه
يعني احسن اللي ما كاين ما عندوش دوك القراعي فاش كيطيبوا الكاشير. انا اليوم جيتكم بهاد الفكره هذه الصراحه كتعطي نتيجه رائعه. كنخوي هذيك الشاشي كما كتشوفوا معايا ديال سباكيتي، وكنضيف يعني هنايا درت جوجات هانتوما غتشوفوهم معايا، غير كنسدها من التحت باش يخويط. وكذلك ملي كنخوي الخليط كنسد عليها تاني، يعني باش ما يتفتحش لينا، باش ما يخرجلناش الخليط من وسط ديك الشاشيه. هانتوما كما كتشوفوا معايا غير زيروها مزيان، راه كتجي مروليه بحال الكاشير كيف ما كتشوفوها. هي الصراحه كتجي رائعه وفكره زوينه، كنتمنى انها تعجبكم. غادي نديرو واحد البرمه فيها الماء، وغادي الطبيعه ان هاد الكاشير غير في البخار نديرو الكسكاس ونحطوها لمده 45 دقيقه. ما تحلوش عليه، يعني ديروا الماء الكافي فاش غادي يطيب لمده 45 دقيقه. ان شاء الله غادي يكون موجود ان شاء الله الرحمن الرحيم. ولا بغيتو كما قلت لكم يعني ضيفوه، بغيتو الحموره تكون اكثر من هكا ضيفوه ملون احمر. الصراحه كيجي رائع بدون مواد حافظه. ها النتيجه ديالته في الاخير كي كتجي رائعه. كنديرو في واحد البابي سلوفان بلاستيك غذائي، وكنخليوه حتى نديرو في الثلاجه حتى تيبرد، وغادي نقطعو معكم. وها نتوما غادي تشوفوا كيف غادي يجي، يعني ما تقطعوش سخون غادي يتفرتت لكم. ضروري من هذه العمليه نديروه في بلاستيك غذائي وغنخليوه حتى يبرد مزيان في الثلاجه، وعاد ديك الساعه نقطعوه باش يتقطع لينا شرائح يكونوا مقادين. انا نقطعو معكم وتشوفوا النتيجه ديالته كيف كتجي زوينه وبدون مواد حافظه، وكتعرفوا اشنو كلتوا لوليداتكم وكيجي رائع جدا. هانتوما كتشوفوا معايا واحد الاضافه، بغيتو تزيدوا الزيتون يعني قطع ديال الزيتون لداخل، الزيتون بلا عظم حتى هو انا مره كنديرو كيجي الصراحه زوين. كنتمنى ان شاء الله الكاشير ديال اليوم انه يعجبكم وينال استحسانكم وتجربوه ان شاء الله، وغادي يولي معتمد عندكم. وكذلك الجبن راه كيجي رائع، كيجي زوين، كيجي فيه واحد المذاق واحد لوغو ما نقولش لكم، كيجي رائع جدا. كنتمنى ان شاء الله ان الوصفات ديال اليوم يعجبوكم وينالوا استحسانكم. وما بقى لي الا نقول لكم مع السلامه الى فيديو قادم ان شاء الله، بحول الله. دمتم في رعايه الله وحفظه.